سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه الصابلي. عندنا 3 حبات بيض، كاس نشا، كاس سكر جلاسي، مغرفه صغيره خميره كيميائيه، وعندنا الفارينه و250 غرام زبده. وما تنسيوش البنات ابونيونا في لاشين وديروا جيم. نبداو الوصفه. عندنا 250 غرام زبده، نحطوا لها 3 حبات بيض، نزيدو كاس نشا، كاس سكر جلاسي، ونخلطوا بالباتور. نحط كاس فارينة، نزيدو الكاس الثاني، ونحطو معاه خميرة كيميائية مغرفة صغيرة، نزيدو الكاس الثالث تاع الفارينة، ونطمو العجينة تاعنا.
درت فوق من فوق كاوكاو مرحي.